أبنائي طلبة الطب، بناتي طالبات الطب، سنة أولى جامعي، زملاء المستقبل، مرحبا بكم في قناتي، قناة بشوني كيلاني. اسم القناة كيلاني بشوني. ارتأيت أن أشارككم مراجعة للدروس، بعض الدروس في بعض المواد، وسأبدأ إن شاء الله مع دروس الفيزيولوجي، ومع الظروف الحالية للحجر والتي منعتكم من الالتحاق بكراسي الجامعة. ارتأيت أن أتدخل وأشارككم المراجعة، وأبدأ إن شاء الله مع دروس الفيزيولوجي. وأول درس سنبدأ به هو درس لو سيستيم نيرفو فيجيتاتيف. سأحاول أن أشرح لكم بالتفصيل وباللغة مفهومة بسيطة كي ترسخ في أذهانكم هذه الدروس. مشكلة الدروس هي مشكلة الفهم هو الأول، بعد الفهم يأتي الحفظ، ولكي نحفظ المعلومات علينا فهمها قبل ذلك. نبدأ مع الدرس الأول في لا فيزيولوجي، وهو درس لو سيستيم نيرفو فيجيتاتيف. لو سيستيم نيرفو فيجيتاتيف، قبل ما نطرقوا إليه نديروا مراجعة ما هو لو سيستيم نيرفو كامل. لو سيستيم نيرفو عندنا في الإنسان كان لو سيستيم نيرفو سنترال، لو سيستيم نيرفو سنترال، والسيستم نيرفو بيريفيريك. السيستم نيرفو سنترال يتمثل في لو سيرفو اللي هو المخ، لو سيرفو، اي لاموال ايبينيير. لاموال ايبينيير، لو سيرفو موجود في الكران، لو كران، اي لاموال ايبينيير موجود في لو راشيس اللي هو النخاع. يعني داخل لو راشيس كاين لاموال ايبينيير، وداخل الكران كاين لو سيرفو اللي هو الدماغ، المخ. هذو جزء في اثنين، لو سيرفو اي لاموال ايبينيير اللي في لو راشيس، لو راشيس بما فيه لو راشيس سيرفيكال اي توراسيك او دورسال اي لومبير اي ساكري، كامل نسموه، هما في اثنين نسموه لو سيستيم نيرفو سنترال. من بعد يجي لو سيستيم نيرفو بيريفيريك. شنو لو سيستيم نيرفو بيريفيريك؟ هو هذوك لي برونش اللي يخرجوا من لو سيستيم نيرفو سنترال ويتوزعوا في جسم لو كور هيومان او جسم الانسان، يسموه لو سيستيم نيرفو بيريفيريك. الدرس لو كور تاع اليوم تاع لا فيزيولوجي هو حول لو سيستيم نيرفو فيجيتاتيف. سي كوا لو سيستيم نيرفو فيجيتاتيف؟ اللي يسموه بالعربيه الجهاز العصبي الإعاشي. لو سيستيم نيرفو فيجيتاتيف كلمحة خاطفة، لمحة خاطفة عليه، ومن بعد ندخلوا للدرس تاع السيستيم نيرفو فيجيتاتيف مباشرة. السيستيم نيرفو فيجيتاتيف اللي نرمزوا له اس ان اللي هو سيستيم نيرفو اي فيجيتاتيف، ينقسم إلى قسمين: سيستيم نيرفو سامباتيك et système nerveux parasympathique. Quel système nerveux sympathique, donc بهذا الرمز. système nerveux parasympathique. كل واحد من هذه الجزئين عنده دور خاص. هذا عموما السيستم نيرفو فيجيتاتيف ينقسم سيستم نيرفو سامباتيك و باراسامباتيك. حنا راح درك نهضروا على السيستم نيرفو فيجيتاتيف عموما، ومن بعد نتكلموا على السيستم نيرفو باراسامباتيك، ومن بعد السيستم نيرفو باراسامباتيك بالتفصيل، كل واحد واحد. لو سيستم نيرفو سامباتيك كوم انتروداكسيون هو notre organisme travaille sans cesse, maintient l'homéostasie. C'est quoi l'homéostasie? الجسم الإنسان
في داخله، في الداخل تاع جسم الانسان لو كور هيومان دون لورغانيزم كاين ان ايكيليبر توازن. هذا الاكيليبر هذا اللي يتكون من ضغط الدم ومن حالة الأوعية الدموية والسكري من إفرازات الهرمونات اللي سيكريسيون هرمونال تخلي الجسم دائما في حالة توازن. هذه حالة التوازن هذه لو سيستيم نيرفو فيجيتاتيف يتدخل في هذا لو مانتيان تاع هذا ليكيليبر، يعني يحافظ عنا ليكيليبر هذا، يحافظ مع التوازن، يحافظنا على l'homéostasie, le maintien de l'homéostasie. Tous les organes contribuent à la stabilité relative du milieu interne, mais le système nerveux végétatif qui préside par l'intermédiaire de motoneurones هذا السيستم نيرفو فيجيتاتيف هو يساهم بدرجة الأولى في حفظ هذا التوازن الداخلي للأورغانيزم اللي هو لداخل جسم الإنسان. الدور تاعو شنو هو؟ عبارة عن يعمل ويتحكم ويتأثر في التقلبات لي فلكتواسيون تاع لونفيرونمون دو مانيير انكونسيونت، بطريقة لا واعية، بطريقة انفولونتير، راح يحافظنا على علاقة الإنسان بما يحيطه من تغيرات. هذا كوم انتروديكسيون بطريقة انفولونتير اي اوتوماتيك، يعني بطريقة تلقائية، بطريقة لا إرادية. السيستم نيرفو فيجيتاتيف يتدخل ويحافظنا على هذا الإكيليبر الداخلي مع التغيرات الخارجية لخارج الإنسان. لو سيستم نيرفو فيجيتاتيف رغم أنه أوتونوم يعني مستقل، رغم أنه انفولونتير يعني لا إرادي، رغم ذلك أنه لا يعني هذا أنه غير مرتبط تماما بالجهاز العصبي المركزي، لا، هو مرتبط بالسيستم نيرفو سنترال بطريقة غير مباشرة. واش مرتبط؟ هو متصل بالهيبوثالاموس اللي موجودة في مهد أو سو لو سيرفو، تحت منطقة الدماغ، اللي هو جزء الدماغ هذا اللي هو جزء من الجهاز العصبي لو سيستم نيرفو سنترال. وفي نفس الوقت الهيبوثالاموس عنده علاقة بلو كورتكس سيريبرال. لو كورتكس سيريبرال يعني القشرة تاع الدماغ، هو تحت الهيبوثالاموس، تحت الكنترول سو لو كنترول دو كورتكس سيريبرال. وفي نفس الوقت عنده بطريقة غير مباشرة علاقة بالكورتكس سيريبرال، بالتالي عنده علاقة بالسنتر نيرفو سنترال malgré que sa fonction est involontaire et autonome. ننتقلوا إلى الديابو اللي بعده باش نشرحوا أكثر. هذه كوم انتروديكسيون، قلنا كمقدمة تكلمنا على لو رول تاع لو سيستم نيرفو فيجيتاتيف، واللي هو سي لو مانتيان دو لوميوستازي تاع l'organisme تاع l'être humain et réagit de façon autonome et de façon involontaire avec l'environnement. والنتائج كذلك هو لو سيستم نيرفو فيجيتاتيف عنده علاقة avec l'hypothalamus والhypothalamus عندها علاقة باللو كورتكس سيريبرال، بالتالي عندها بطريقة غير مباشرة عنده علاقة بالسيستم نيرفو سنترال. ننتقلوا للأورغانيزاسيون في هذا الديابو. L'organisation de système nerveux végétatif. Le système nerveux végétatif عنده plusieurs noms. هاد الأسامي عندها علاقة بلا فونكسيون تاع لو سيستم نيرفو فيجيتاتيف. نقدروا نطلقوا عليه هو اسمه سيستم نيرفو فيجيتاتيف كما قلت لكم، اسمه بالعربية هو الجهاز العصبي الإعاشي. كما نقدروا نطلقوا عليه اسم لو سيستم نيرفو أوتونوم، يعني سيستم نيرفو أوتونوم يعني المستقل. نقدروا نطلقوا عليه سيستم موتور involontaire، le système involontaire معناها لا إرادي. encore appelé système moteur viscéral.
كلمة موتور، سيستم موتور كأنه جهاز محرك فيسيرال، يعني لي فيسير تطلق على لي زورغان انترن دو لاتر هومان، كيما لي ستوما، كيما لي زانتيستان غرال، كيما لو فوا، لو كولون، هادو كاع دي فيسير اللي هما الاحشاء. على هذيك هو معظم وظيفة السيستم نيرفو فيجيتاتيف مع الاعضاء لي زورغان انترن. على هذيك يطلقوا عليه كذلك سيستم موتور فيسيرال، نقدروا نطلقوا عليه سيستم موتور فيسيرال انفولونتير. سيستم دروك اذا عندنا ثلاث اسامي: سيستم نيرفو فيجيتاتيف، وهذا الاسم اللي متداول المعروف به. يطلق عليه سيستم اوتونوم لانه مستقل. يطلق عليه سيستم انفولونتير لانه معظم وظائفه هي لا اراديه، يعني تختلف على السيستم نيرفو سنترال اللي هي وظيفته اراديه بالدرجه الاولى. Avant d'entamer le cours ou le système nerveux végétatif proprement dit, راح نتكلموا عموما en général grosso modo على la différence entre le système nerveux végétatif du système nerveux somatique. وش هي la différence؟ ما هو الفرق entre le système nerveux végétatif و le système nerveux somatique اللي هو متعلق بالجهاز بالجسم كامل. كي نقولوا سوماتيك معناها هنا اللي متعلق بالكور. السيستم سوماتيك، سيستم نيرفو سوماتيك اللي متعلق كذلك بالسيستم نيرفو سنترال، اللي السيستم نيرفو سنترال اللي قلنا من قبل انه هو عباره عن مكون لو سيرفو اي لا موال ابينيير. cette différence la différence بين السيستم نيرفو somatique et système nerveux végétatif. نبدو la différence structurale. معناها la différence بيناتهم كاين différence structurale يعني بنيوية، وكذلك la différence fonctionnelle بيناتهم وظيفية. le système nerveux somatique. نبدو بالسيستم نيرفو somatique، هذه نبذة قصيرة، ومن بعد ندخلوا le système nerveux végétatif. Le système nerveux somatique أول حاجة اللي فولونتير. وش معناه فولونتير؟ معناها إرادي. الوظيفة تاعو إرادية. معناها لا ترانسميسيون، كاينة ريلاسيون انتر مثلا الإنسان يحب يدير حركة، يدير موفمون، يدير هذا بطريقة إرادية. لو سيرفو، الدماغ تخرج منه المعلومة، الانفلو نيرفو، المعلومة تروح العضلة عن طريق لي نير إراديا. سما فولونتير، الإنسان يدير حاجة بإرادته. لي كور سيلولير دي موتو نورون دو سيستم اللي هو سيستم نيرفو سوماتيك سون سيتوي دون لو سيستم نيرفو سنترال. الخلايا لي كور سيلولير، الخلايا تاع لي موتو نورون اللي هي العصبونات هذيك اللي ديرنا الحركة في السيستم نيرفو فولونتير الإرادية، هذه وين موجودة؟ تختلف على تاع السيستم نيرفو فيجيتاتيف. في السوماتيك موجوده في لو سيستم نيرفو سنترال. في السيستم نيرفو سنترال كاين لي كور سيلولير تاع لي موتونورون دو سو سيستم في السيستم نيرفو سنترال. اي لور اكسون سيتوند دون لي نير، ولي زاكسون تاعها اللي يخرجوا من الكور سيلولير. كاين الكور سيلولير يخرج منه لاكسون اللي هي الكور سيلولير يسموها الخليه العصبيه، يخرجوا منها لاكسون اللي يسموه بالعربيه لي زاكسون، هادو هما العصبونات، وتروح مباشره الى تروح الاعضاء لي زورغان مثل العضلات لي ميسكول سكوليتيك وهذه، تمر عبر لي نير راشيديان في الاعصاب، في لي نير راشيديان، باه تروح لا بلاك موتريس كي سي ديزير فورمون لا بلاك موتريس، وين التقاء تاع لو نير في الاخير مع اللوحه تاع اللي تحرك اللي يسموها لا بلاك موتريس، وباه تتحرك مثلا العضله او تعطي الاوامر لاي عضو من اعضاء الجسم. اذا هذه الاختلافات الاولى. هذا رانا نتكلموا على لو سيستم نيرفو، وهنا لا سيستم نيرفو سوماتيك. قلنا ارادي فولونتير، قلنا لي كور سيلولير تاعو اللي فيها الكور سيلولير تاع لي موتونورون تاع السيستم هذا موجوده في السيستم نيرفو سنترال. كذلك لي زاكسون سيتوند
دون لي نير راشيديان. في لي نير راشيديان يجي كلمة راشيديان جاية من راشيس، معناها الأعصاب اللي خارجة من راشيس جوسكو موسكول سكوليتيك، وين كاين العضلات اللي تقوم بالفعل الإرادي هذا اللي بعد ما تجيها الأوامر. ننتقلوا نضلوا مازال رانا مع لو سيستيم نيرفو سوماتيك، والفرق بينه وبين السيستم نيرفو فيجيتاتيف اللي مازال ما ذكرناش، مازال رانا في السيستم نيرفو سوماتيك. لا فوا موتريس دو سو سيستيم اللي هو سوماتيك دائما اي توتالمون ديبورفي دو غونغليون. معناها لا فوا موتريس معناها الطريق تاع الحركه تاعو ولا نقل الحركه في لو سيستيم نيرفو سوماتيك ما عندوش دي غونغليون، عكس واش راح نشوفوا من بعد ان شاء الله في السيستم نيرفو فيجيتاتيف اللي فيه دي غونغليون، يعني بين لو كور سيلولير ومن بعد يجي لاكسون ومن بعد يتكون نورون. بين النورون والنورون راح نشوفوا في السيستم نيرفو فيجيتاتيف باللي كاين غونغليون. هنا في السيستم نيرفو سوماتيك ما كاينش لي غونغليون اطلاقا، ما كاينش، سي ديبورفي دو غونغليون. معناها كلمه ديبورفي معناها خالي من لي غونغليون، ما كاينش لي غونغليون، وكاع لي نورون كامل لي نورون اي تو لي نورون موتور كامل لي نورون موتور ليبير لاسيتيل كولين. يعني في السيستم نيرفو سوماتيك كاين افراز تاع لا ليبيراسيون، كاين تاع تحرر فقط لاسيتيل كولين، عكس واش راح نشوفوا ان شاء الله في السيستم نيرفو فيجيتاتيف اللي راح نلقوا لاسيتيل كولين نورادرينالين. اما هنا عندنا لاسيتيل كولين فقط في اللي راح لا ليبراسيون دو لاسيتيل كولين في لا جونكسيون وين يتلاقاو لي زاكسون افيك لي فيبر سكوليتيك، افيك الالياف هذه تاع العضلات اللي موجوده في السكيلات الهيكل العظمي. هنا نزيدوا نمروا الى الديابوثا ونكملوا الشرح. انتهينا من الكورس لو سيستم نيرفو سوماتيك. هذه نبدا اللي فتناها على السيستم نيرفو سوماتيك باه تكون عندنا فكره واضحه على الفرق بينهم، نقدروا نفرقوا بين الجهازين او لي دو سيستم. خاطر عندنا لو سيستم نيرفو سوماتيك، السيستم نيرفو سوماتيك اللي هو عنده علاقه واضحه وكبيره مع السيستم نيرفو سنترال بشقيه، سيستم لو سيرفو اي لا موال بينير، وعندنا لو سيستم نيرفو فيجيتاتيف اللي قلنا انفولونتير وكذا اوتونوم. هذا باه نقدروا نفرقوا بينهم. الان ندخلوا للسيستم نيرفو فيجيتاتيف ومكونات تاعو باه نعرفوا الفرق بينه وبين السيستم نيرفو سوماتيك. في لو سيستم نيرفو فيجيتاتيف الي انفولونتير. واش قلنا في السيستم نيرفو سوماتيك؟ قلنا باللي الي فولونتير في السيستم نيرفو سوماتيك فولونتير، في السيستم فيجيتاتيف انفولونتير. هذاك ارادي وهنا فيجيتاتيف انفولونتير يعني غير ارادي. هناك ميزه مليحه وشدوها وركزوا عليها مليح ومهمه جدا، وهي هذه سو كاركتيريز بار ان دوبل نورون افيرون. دوبل نورون افيرون، نعاودها دوبل نورون افيرون. في السيستم نيرفو فيجيتاتيف عندنا دوبل نورون افيرون، بينما في السيستم نيرفو سوماتيك كاين نورون واحد فقط بعد ما يخرج من الكورس سيلولير، وعندنا نورون حتى توصل لو ميسكول ولا تروح توصل لورغان سيبل. هنا في السيستم نيرفو فيجيتاتيف عندنا دوبل نورون. لي دوبل نورون هادو افيرون، كاين نقولوا نورون كاين افيرون وكاين افيرون. وشنو لا ديفيرونس اونتر افيرون اي افيرون؟ افيرون تخرج من مركز افيرون، كلمه افيرون من المركز، من لو سونتر فير لورغان سيبل، من لو سونتر فير لورغان سيبل نسموها افيرون. افيرون من لورغان سيبل فير لو سونتر. حنا رايحين عندنا في السيستم نيرفو فيجيتاتيف عندنا دوبل نورون، و لي دوبل نورون افيرون يعني خارجين من المركز نحو لورغان سيبل او العضو المستهدف. مثلا عندنا بالنسبه في السيستم نيرفو فيجيتاتيف عندنا المركز ما هو؟
المركز يعني الجهاز العصبي اللي هو السيستم نيرفو، ويخرج منه نورون. هذاك النورون اللي يخرج منه على كل حال لو نورون يبدا بلو كور سيلولار، ومن بعد يجينا لاكسون، ومن بعد تجي لو غونغليون، اي ابري لو غونغليون راح يجينا لو دوزيام نورون، ومن دوزيام نورون راح يوصلنا لورغان سيبل. هذا دوك نشرحوها بالصوره بعد ما ندخلوا في الموضوع مباشره. المهم في البدايه نعرفوا باللي لو سيستم نيرفو فيجيتاتيف يتكون وهو انفولونتير، والصفه تاعو اللي عنده دوبل نورون افيرون. دوبل نورون افيرون، هاد الدوبل نورون معناها كاين دو نورون. النورون الاول لو برومي نورون ما هو؟ النورون اللي يسموه بالعربيه العصبون. لو برومي نورون سي كوا؟ نسموه البري غونغليون. سي لو برومي نورون او بري غونغليونير quitte le système nerveux central. Quitte le système nerveux central et fait synapse avec le deuxième neurone efférent. Deuxième neurone efférent dans un ganglion. واش معناها؟ راح نشرح هذه بالتقريب في هنا في السبوره، ومن بعد نوريكم الشيما في الكمبيوتر. واش معناها؟ عندنا لو سيرفو جاي في لابواط كرانيا. لو سيرفو جاي في لابواط كرانيا، ومن بعد يجي عندنا لو راشيس. لو راشيس يتكون من لو راشيس سيرفيكال. راشيس سيرفيكال يعني في المنطقه تاع الركبه، ومن بعد يجي لو راشيس توراسيك، يسموه لو راشيس توراسيك او لو راشيس دورسال، يا اما توراسيك راسيك ولا دورسال. على هذيك مرات الفقرات لي فيرتيبل اللي جايين في المنطقه تاع لو راشيس توراسيك يسموها تي، يقولوا تي 1 تي 2 تي 3 تي 4 وهكذا. في السيرفيكال نسموها سي 1 سي 2 رايح. من بعد لو راشيس توراسيك يجي لو راشيس لومبير. لو راشيس لومبير اي تاع الظهر، تحت الظهر، لأن توراسيك أو لا دورسال ظهرية، ومن بعد لومبير، ومن بعد يجي لو راشيس ساكري. لو راشيس ساكري في داخل لو راشيس موجود لاموال إيبينيير. لاموال إيبينيير اللي هو النخاع الشوكي. لاموال إيبينيير يعتبر جزء من الجهاز العصبي اللي هو السيستم نيرفو سونترال. لو سيستم نيرفو سونترال مع لو سيرفو. في لو سيستم نيرفو فيجيتاتيف قلنا يتكون من عنده سو كاركتيريز بار دوبل نورون. دوبل نورون، هاد لي دوبل نورون يعني عندنا دو نورون بيناتهم غونغليون. النورون الاول نسموه بري غونغليونير، النورون اللي بعد الغونغليون نسموه بوست غونغليونير. راح نشوفوا هنا في المنطقه هذه عندنا لو راشيس سيرفيكال، لو راشيس توراسيك، دورسال، لومبير، ثم ساكري. كاين دي غونغليون على شكل اون شان، يعني سلسله تاع لي غونغليون متلاصقين وجايين على طرف تاع لو راشيس من جهتين، من جهه دي ومن جهه دي من لو راشيس كامل. هاد لي غونغليون يسموهم شان سامباتيك. شان سامباتيك هي هذه اللي داخله في الجهاز العصبي هذا اللي قلنا سيستم نيرفو فيجيتاتيف. لو نورون، شاك نورون اللي يخرجوا منه راح نشوفوا بلي سيستم نيرفو فيجيتاتيف سواء سامباتيك ولا باراسامباتيك، من بعد راح نشوفوهم. راحين يخرجوا من لو راشيس. كاين دو لو سيستم سامباتيك لو سيستم نيرفو سامباتيك راح يخرج من une partie من الثوراسيك et راشيس سيرفيكال. عندنا جزء من السيرفيكال ثوراسيك اي لومبير، والبارتي الاخر يخرج من الكران اي ساكري اللي هو باراسامباتيك. لا علينا، حنا رايحين نقول لكم نبدا على فكره وشني بريسينابس، معناها دوب نورون
بري غونغليونير اي بوست غونغليونير، من بعد نهضروا على كل سيستم وحده، سامباتيك ولا باراسامباتيك. المهم النورون راح يروح للغونغليون، النورون يخرج للغونغليون، يخرج من السيستم نيرفو سنترال، يعني وين لا بارتي ميدولار في لو سيستم نيرفو سنترال وين كاين لا موال ايبينيال. الكور سيلولار يكون داخل، الكور سيلولار يكون داخل في لا موال ايبينيال في الميدولار هنا. ومن بعد يجي النورون، هذا يسموه لو برومي، هذا يسموه لو برومي نورون. دوزيام نورون يجي بعدو، هذا غونغليون، هذا غونغليون، الدائرة هذه غونغليون، يجي بعدو دوزيام نورون، هذا نسموه بري غونغليونير، وهذا بوست غونغليونير. بوست معناه بعدو، قبل الغونغليون نسموه بري، بعد غونغليون نسموه بوست. هذا نورون، هذا نورون، يعني التكمله تاعو يجي يخرج من لاموال بينيال يروح للغونغليون ويخرج منا نورون، دوزيام نورون نسموه بوست غونغليونير. على هذيك لو سيستم نيرفو اللي هو فيجيتاتيف وهنا يتكون سو كاركتيريز بار دوبل نورون، واحد اثنين وبيناتهم غونغليون، الاول بري غونغليونير، الزوج بوست غونغليونير. هنا برك باه تفرقوا بين، باه تفهموا باللي لو سيستم نيرفو فيجيتاتيف يتكون من دوبل نورون سو كاركتيريز بالدوبل نورون. هذه دوبل نورون افيرون معناها جاي من المركز ورايحين حتى لورغان سيبل العضو. قد يكون هذا لورغان سيبل القلب، قادر يكون بومون، وقادر يكون ليستوما، وممكن يكون اي عضو من لي فيسير اللي لداخل، المهم ولا العين ولا اي حاجه، لوي، ليستوما، لو كور، لو بومون، اي حاجه. المهم فهمنا الان واش معنى دوبل نورون. نرجعوا للديابو. Le premier neurone au préganglionnaire quitte le système nerveux central et fait synapse avec le deuxième neurone efférent. معناها الأول، النورون الأول والنورون الثاني يتلاقاو عند الغونغليون. كي يتلاقاو عند الغونغليون واش نسموه سينابس. نمروا للديابو اللي بعدو. لو دوزيام نورون اللي هو بوست غونغليونير، قلنا كاين نورون يخرج من سيستم نيرفو سونترال، من لا موال ايبينير، لا بارتي ميدولار لا موال ايبينير، يروح فير لو غونغليون. بعد لو غونغليون يجي دوزيام نورون اللي هو بوست غونغليونير. الاول سميناه بري غونغليونير لخاطر قبل، الدوزيام سميناه بوست غونغليونير لخاطر بعد. هذا لو دوزيام غونغليونير في سينابس افيك ليفيكتور او لورغان سيبل. بين النورون الاول والنورون الثاني اللي هو بري غونغليونير بوست غونغليونير يتكون سينابس او نيفو دو غونغليون، على مستوى الغونغليون سينابس. ومن بعد الدوزيام نورون افيك لورغان سيبل مع العضو اللي راح ياثر فيه ويخليه يتحرك ولا خليه يتاثر افيك ليفيكتور، نسموه ليفيكتور. العضو هذاك لورغان سيبل اللي تاثر نسموه ليفيكتور لانه وقع عليه ليفي. هذاك لورغان سيبل يتكون معاه سينابس. لو سينابس وين الالتقاء تاع نورون افيك لورغان سيبل، يسموه مشبك بالعربيه. المهم هناك التقاء. دونك فرقنا بين زوج اللي هو بريمي نورون اي لو دوزيام نورون. الاول قلنا بري غونغليونير اي لو دوزيام هو بوست غونغليونير. دائما كاين غونغليون بيناتهم نسموها هذاك السلسله نتاع اون شين دو شين سامباتيك تاع لي غونغليون. دونك نشوفوا هذوك لي غونغليون وين جاو، والفرق بين السيستم نيرفو فيجيتاتيف اي السيستم نيرفو فيجيتاتيف سامباتيك اي باراسامباتيك، لا ديفيرونس بيناتهم وكل واحد وين يخرج وشنو الرول تاع كل واحد منهم. هذا على العموم. نحن هنا نتكلموا على عموميات على السيستم نيرفو فيجيتاتيف، مازال ما دخلناش في التفاصيل تاع كل واحد فيهم بيناتهم الفرق بيناتهم. نمروا الان لورغانيزاسيون بروبرومون ديت، يعني بالذات، يعني هنا تنظيم للسيستم نيرفو فيجيتاتيف بالدقه. واش هو السيستم نيرفو فيجيتاتيف، كيفاه يتكون والتنظيم تاعو.
كنا هضرنا عموميات في البدايه، دوكا رايحين نفصلوا اكثر. في العموميات اللي هضرناها ركزنا قلنا بلي لو سيستيم نيرفو فيجيتاتيف اول حاجه لازم نديروها في اذهانكم انه انفولونتير يعني لا ارادي، اوتونوم غير مستقل، عنده دوبل نورون افيرون. هادي شدوها مليح، دوبل نورون افيرون، واحد بري غونغليونير يعني قبل الغونغليون، واحد بعد الغونغليون سموه بوست غونغليونير، وين مع لورغان افيكتور ولا مع لورغان سيبل نسموه يدير سينابس. Donc l'organisation proprement dite du système nerveux végétatif. Le système nerveux végétatif, كما قلنا من قبل, il est divisé en deux formations reparties toute la hauteur de la moelle épinière dans les deux secteurs différents. معناها هنا le système nerveux végétatif كما قلت لكم قبل يتكون se constitue par deux formations. زوج من المكونات، زوج من الأجزاء، زوج من الأجزاء المختلفة لكل واحدة تلعب دور. هذا الزوج هادو اللي هما السيستم نيرفو راح نشوفوهم دركا، السيستم نيرفو سامباتيك اي السيستم نيرفو باراسامباتيك، يتوزعون على ريبارتي، معناها يتوزعون على طول لا موال ايبينيير، على طول النخاع الشوكي، على طول لا موال ايبينيير في dans deux secteurs différents. يعني كان لا موال ايبينيير على الطرفين تاع النوراشيس وين موجود لا موال ايبينيير، نلقوا تفرق يتوزعوا هادو سيستم فيجيتاتيف اللي هو في سامباتيك باراسامباتيك، كل واحد عنده جزء يخرج منه من النخاع الشوكي ولا سيستم نيرفو لا موال ايبينيير. نبداو بلو سيستم نيرفو سامباتيك. لو سيستم نيرفو سامباتيك هو الاول نبداو به، يسمى كذلك سيستم نيرفو سامباتيك، يسمى كذلك نورادرينالجيك، نورادرينيرجيك، يسمى دي نورادرينيرجيك، يسمى كذلك يسمى دورسولومبير. علاه يسموه دورسولومبير؟ لانه راح يخرج من المنطقه تاع الظهر فقط، واللومبير وين تحت الظهر اللي يسموها العجوز ولا هذاك يسموها لومبير، لا ريجيو لومبير اي لا ريجيو دورسال في لوراشيس. راح اولا يسموها نورادرينالجيك لانها راح تسكريتي لنا، راح اللي تليبيري هذه اللي هي سامباتيك راح يليبيري النورادرينالين، وراح يليبيري لي الادرينالين. الادرينالين يعتبر جزء من النورادرينالين في معظم الحالات، على هذيك سموه لو سيستيم نيرفو فيجيتاتيف سامباتيك، نورادرينرجيك او دورسولومبير. دورسولومبير التسميه جات من الموقع تاعو، منين يخرج البارتي اللي يخرج منه. لو سيستيم نيرفو باراسامباتيك زوج، كاين سيستيم نيرفو سامباتيك اللي هو قلنا نسموه دورسو لومبير، نسموه كذلك نورادرينرجيك، وكاين لو سيستيم نيرفو باراسامباتيك يتسموه كولينيرجيك. علاه سميناه كولينيرجيك؟ لخاطر هذا راح نشوفوا فيه من بعد لاسيتيلكولين. على كل حال هو كرانيو ساكري كذلك، يتسموه كرانيو ساكري. علاه كرانيو ساكري؟ لان لي فيسو تاعو ولي فيبر تاعو ولي نورون تاعو بالذات، يعني المسؤوله على التوزيع تاع المهمات تاعو، تخرج من منطقه تاع لو كران. عندنا لو كران وعندنا لو راشيس ساكري، العمود الفقري تعرفوه بلي لو راشيس يتكون من اون بارتي سيرفيكال وين كاين الرقبه، ويجي توراسيك، ومن بعد يجي لومبير، ومن بعد تجي لا ريجيون ساكري. لا بارتي دورسال اي لومبير يخرج منها لو سيستيم سامباتيك، لو سيستيم نيرفو سامباتيك. الباراسامباتيك هذا الثاني اللي قلنا الباراسامباتيك يخرج من منطقه تاع الكران، من الجمجمه، من لو كران تحت المخ، تحت لو سيرفو بالكران، ويخرج كذلك من كاين دي فيس اخرين دي نورون يخرجوا من لا ريجيون ساكري لتحت. خلاص راح نشيماتيزي لكم هنا على السبوره، تبعوني هنا على السبوره. عندنا لو كران، هذا لو كران، كاين قبل ما يجي لو راشيد سيرفيكال كاين فيرتيبر اسمها الاطلس، ومن بعد يجيو لي فيرتيبر ساكري سيرفيكال اللي هي تاع الرقبه، سموهم سيرفيكال. ومن بعد يجي دورسال اللي هي توراسيك،
ومن بعد تجي لومبير، ومن بعد تجي في الاخير خلاص سي ساكري. ساكري لا ريجيون ساكري. الثوراسيك وين يبدا لوراكيس ثوراسيك اي لومبير، هنا يخرجوا تاع لو سيستيم نيرفو جو قلنا سامباتيك. من الكران اي ساكري، يعني الجزء هذا اللي تحت خلاص ساكري، وكران سيستيم نيرفو باراسامباتيك. وهنا سيستيم نيرفو سامباتيك، هذه تحت الكران مباشرة، تحت الكران يخرج تقريبا جي السيرفيكال كران هنا كرانيا، يسموه كرانيو على هذيك لو سيستيم نيرفو باراسامباتيك نسموه ايضا من بين اساميه نقولوا كرانيو ساكري. بينما لو سيستيم نيرفو سامباتيك نسموه سيستيم نيرفو دورسو لومبير. هذه هي التسميه. واسمه كذلك نورادرينيرجيك، هذا سامباتيك. باراسامباتيك اللي يخرج من كران لو كران الساكري ولا كرانيو ساكري نقولوا له كولينيرجيك. هنا دوك نرجعوا الديابو تاعنا ونكملوا، ومن بعد كي يعود فيها تفصيل نزيدهم نفصلوا اكثر فاكثر على حساب الديابو اللي امامنا. نواصلوا. il existe un système dit non cholinergique non adrénergique. هذا السيستم موجود عندنا سيستم نيرفو فيجيتاتيف سامباتيك، هذه معروفه راكم تعرفوه، وكاين لو سيستم نيرفو باراسامباتيك كذلك تعرفوه. كاين سيستم اخر ثالث كاين يسميه سيستم اونتيريك، مش موجود هنا. نعم ثالث تابع لهذا، لكن مش مطالبين انتم باه تعرفوه ولا باه نعطيكم نبذه عليه قليله بسيطه فقط، مش مذكور في الدرس وغير معنيين انتم به. ما عليكم الا تدوا المعلومات هذه اللي نذكرها لكم. يعني انتم معنيين انكم تعرفوا اكثر فاكثر على السيستم نيرفو فيجيتاتيف سامباتيك اي باراسامباتيك فقط. هذا لازم تعلموا باللي كاين واحد اخر ثالث كاين يسميه اونتيريك، هنا ما مش يسميه اونتيريك، هنا يسموه لو سيستم هذا كاين نو كولينيرجيك نو ادرينيرجيك، معناها ماهوش سامباتيك وماهوش باراسامباتيك، هو ثالث سيستم ثالث كي بيبتيديك اي بيرينيرجيك ادينوسين. هذا تابع للفيجيتاتيف، لكن المعلومات اللي عندكم عليه هي فقط هذه 4 كلمات فقط تشدوها منه، ما كنتوش مطالبين باه تعرفوه. انتم شدوا في الاذهان تاعكم زوج فقط، سيستم نيرفو سامباتيك اي باراسامباتيك. سامباتيك دورسو لومبير نورادرينيرجيك. سيستم باراسامباتيك اللي هو كرانيو ساكري كولينيرجيك. لو تروازيام ماش راح ندخلوا فيه وماش راح نفصلوه. المعلومه الوحيده اللي راح نقول لكم عليها انه نو كولينيرجيك نو ادرينيرجيك كي بيبتيديك ادينوسين. هنا راح نهضروا على الاورغانيزاسيون تاع لو سيستيم سامباتيك. دروكا نرجعوا اون جينيرال سيستيم سامباتيك مكوناته، لوريجين تاعو منين يخرج، في الطريق تاعو كيفاه داير، كيفاه مصنوع بالتفصيل. نبدو بلو سيستيم بالاورغانيزاسيون دو سيستيم نيرفو سامباتيك. على كل حال في الدرس هذا الاول تاع المراجعه تاعنا رايحين نهضروا برك فقط على السيستم نيرفو فيجيتاتيف، وان شاء الله الحلقه القادمه راح نهضروا على السيستم نيرفو باراسامباتيك باه ما تخلطش لكمش المعلومات. حاولوا تفهموا، لانه السيستم نيرفو سامباتيك فيه شويه نطولوا معاه شوي ونشرحوه ونفهموه لكم، ومن بعد ان شاء الله حتى الديابو رقم تقريبا 28 او 38 راح نشرحوا السيستم السامباتيك، ومن بعد ننتقلوا للباراسامباتيك.
بالنسبه للسيستم سمباتيك، اولا لوريجين. هنا في الديابو يقول لوريجين. ما هو لوريجين تاع السيستم سمباتيك؟ سيستم نيرفو فيجيتاتيف قلنا كاين سمباتيك وباراسمباتيك. راح نبداو بالسمباتيك هو الاول، وان شاء الله المره الجايه نهضروا على الباراسمباتيك. بالنسبه للوريجين تاع السيستم نيرفو فيجيتاتيف سمباتيك، لوريجين تاعو لو نورون واش قلنا قبيله؟ قلنا باللي عنده دوبل نورون سواء سمباتيك او باراسمباتيك. كاين دوبل نورون افيرون. حنا قلنا كاين بري غونغليونير اي بوست غونغليونير. راح نهضروا على لوريجين. اولا لو نورون بري غونغليونير، اكيد مادام قلنا كاين بري غونغليونير اي بوست غونغليونير راح نبداو بالاول بالبري غونغليونير، ومن بعد يجي غونغليون، ومن بعد يجي بوست غونغليونير. لو نورون بري غونغليونير شدوها في اذهانكم، هذه نقطه مهمه جدا في السمباتيك اللي راح يختلف عن الباراسمباتيك. لو نورون بري غونغليونير جاي كور قصير بزاف، قصير. دوك نشوفوه في الشيما، باللي من لوريجين تاعو في السيستم نيرفو في لاموال ايبينيير في لا ريجيون ميدولار في لاموال ايبينيير حتى الغونغليون نلقوا جزء قصير فقط اللي هو كور. tous les axons préganglionnaires اللي هي الاولى اللي كنا نهضروا عليها du système nerveux végétatif émergent des corps cellulaires situés dans les segments médulaires T1 حتى ال L2. واش معنى الكلام هذا؟ معناها لي نورون بريغونغليونير كل عندها دي كور سيلولير. يا اخي قلنا النورون عنده كور سيلولير، عنده لاكسون وعنده الجسم تاعو اللي هو الجسم الخليه العصبيه. كاين لو كور سيلولير تاع الخليه العصبيه، لو كور سيلولير ولا الخليه ولا الجسم الخلوي، وكاين يجي لاكسون اللي هو العصبون كامل يكون النورون اللي هو النورون بريغونغليونير. الجسم الخلوي تاعو ولا لو كور سيلولير تاعو موجود داخل في لو سيغمون ميدولار، جاي في الجزء تاع لاموال ايبينيير، في الجزء الداخل في الميدولار، في النخاع الداخل في الميدولار. هذا في السيستم سمباتيك اللي راح نهضروا عليه وقلناه قبيله دورسولومبير. اخي قلنا دورسولومبير واش معناها؟ يعني توراسيك اي لومبير. دورسولومبير يعني توراسيك اي لومبير، معناها يبدا من تي 1 حتى ال 2، من تي 1 حتى ال 2 الكور سيلولير تاع بريغونغليونير. معناها السيستم سمباتيك لوريجين تاعو يبدا من تي 1 وينتهي وين؟ عند ال 2. كاين تي 1 تي 2 تي 3 تي 4 تي 5 تي 6 يخرجوا من كل فقره. كاين في الفقره تاع تي 1 فقره تي 2، يعني تي 1 ولا تي 2 ولا تي 2 هي نفسها دي اللي هي دورسال ولا توراسيك نقولوا، خارج من النخاع الشوكي تاعها من الميدولار. لو كور سيلولير جا لداخل ومن بعد يمتد البريغونغليون على برا ويخرج. المهم في لي سيغمون هذو من تي احسبوا من تي 1 حتى ال 2 ينتهي لو سيستم سمباتيك. من تي 1 حتى تي 2 حتى ال 2 تي 1 حتى ال 2 ينتهي لو سيستم سمباتيك. الجزء الاول تاع النورون اللي هو بريغونغليونير اللي قلنا كور. Il se termine où? Il se termine à une hauteur variable dans un ganglion sympathique le plus souvent de la chaîne paravertébrale. خاطر عندنا لي نورون صغار، دي نورون صغار بريغونغليونير، ومن بعد يجي لو غونغليون مش بعيده على الفيرتبر بارافيرتبرال، يعني بالقرب من الفيرتبر كي سيتون دو بار اي دوتر دو لا كولون فيرتبرال. عندنا النخاع العمود الفقري من جهتين يخرج منهم من تي 1 حتى كما قلنا حتى ال 2 يخرجوا دي نورون من جهتين. نعم من جهتين يخرجوا دي غونغليون بريغونغليونير حتى الغونغليون بارافيرتبرال، معناها على طرفي الفقرات ومش بعيد عليها بزاف. تنتهي النورون الاول نسموه نورون بريغونغليونير، هو كور قصير هذاك النورون وينتهي في الغونغليون باه يبدا نورون واحد اخر بعد الغونغليون. لو نورون بوست غونغليونير اللي هو دوزيام نورون. قلنا النورون الاول بريغونغليونير قصير في الطول كور سي كور تري كور، ويخرج يبدا قلنا من تي 1 حتى ال 2 ويكون بارافيرتبرال يعني على طرفي الفقرات من العمود الفقري كامل
لومبير اي thoracique اي لومبير، يعني dorsal اي لومبير ولا thoracique. ومن بعد يبدا ابري الغونغليون يبدا لو نورون بوست غونغليونير. لو بوست غونغليونير سي لون. واش معناه لون؟ معناه طويل، اطول من الاول. الجزء الاول لا بارتي الاول بري غونغليونير نورون سي كور. دوزيام بوست غونغليونير سي لون. لي زاكسون سي ديستريبيو على بيريفيري. ومن بعد هذا اللي بوست غونغليونير راح يتوزع على في السطح، على كل سطح الجسم بعد عندما يتوزع. توت لي نورون بري غونغليونير ليبر دو لاسيتيلكولين. راح نرجع كم هنا نعطيكم الشيما تفهموا شويه نرجعوا للشيما اللي نفهموا بها مكونات هذه تاع النورون بري غونغليونير اي بوست غونغليونير. ومن بعد نكملوا ونواصلوا مع الشرح تاع السيستم نيرفو سامباتيك. نرجعوا للديابو تاعنا لمزيد من الشرح على المكونات تاع لي كونستيتيسيون تاع السيستم نيرفو سامباتيك. تشوفوا في الشيما هنا بالصوره الاولى عندنا لا ريجيون، قلنا لوريجين دو سيستم نيرفو سامباتيك. نبدو بلا بارتي الاولى قلنا النورون بري غونغليونير، راكم تشاهدوا في المنطقه اللي باللون الاخضر، باللون الاخضر، وما فوقها باللون البنفسجي. عندنا هذه عندنا من الاخضر اللي باللون الاخضر توراسيك، وتحتها لومبير. حتى من تي 1 عندنا من تي 1 حتى ال 2 يخرجوا لي غونغليون لي نورون بري غونغليونير. نشوفوا الطول تاعها تاع لي نورون بري غونغليونير اللي خارجه من لي فيرتبر، والطول تاعها صغير كور. وبعد يجي لي غونغليون، ومن بعد يجونا لي غونغليون. نشوفوا هنا مع بعض عندنا من التي 1 حتى ال 2 يخرجوا لي نورون بري غونغليونير. وهذه السلسله راكم تشوفوا فيها هنا عموديه، هادو تاع لا شين سامباتيك على شكل دي غونغليون، على شكل دي غونغليون. بعدها يجي لي نورون بوست غونغليونير. عندنا لي نورون غونغليونير كور هي بري غونغليونير كور، وبوست غونغليونير تكون لون تروح فير لي زورغان سيبل تكون لون، هذيك تكون لون. نرجعوا للكور تاعنا باه نزيدوا نفهموا اكثر، نواصلوا. نرجعوا للكور تاعنا لو نورون بوست غونغليونير. لو نورون بوست غونغليونير قلنا لون، ولي زاكسون se distribuent à la périphérie. Toutes les neurones préganglionnaires libèrent de l'acétylcholine. لازم تشدوها هذه ثاني في اذهانكم المعلومه. احنا مازال رانا تكلمنا على الاوريجين، درك رانا نهضروا على لي نورون بريغونغليونير اللي تليبيري ليبيري لو رول تاعها سي لا ليبيراسيون دو لاسيتيلكولين. كل بريغونغليونير لاسيتيلكولين، toutes les neurones préganglionnaires libèrent l'acétylcholine. La plupart des neurones postganglionnaires libèrent la noradrénaline. يعني كي تجي تقوم بالمهمة تاعها لا بارتي بريغونغلونير، نورون بريغونغلونير يخرج منه المادة اللي دير لا ترانسميسيون هي لاسيتيلكولين. هذا في البريغونغلونير. بوست غونغلونير libère noradrénaline parce que certains qui desservent les glandes sudoripare et les vaisseaux du muscle squelettique libèrent l'acétylcholine. Alors la plupart الأغلب post ganglionnaire قلنا بريغونغلونير libéré l'acétylcholine. post ganglionnaire لا بارتي الكبيرة خلاص لا بليبار تاعها راح تسكريتينا نورادرينالين. علاه قلنا لا بليبار
كي نقولوا لا بليبار معناه كاين بعضها البعض، كان اون بارتي من لي نورون بوست غونغليونير راح تليبيري لنا نورادرينالين، راح تليبيري لنا لاسيتيل كولين. مثال كيما لي غلوند سيدوريبار اي لي فيسو اللي هي مسؤوله على تاع لي غلوند سيدوريبار تاع الغدد العرقيه ولا الاوعيه، لي فيسو ولا لي مسكول سكليتيك اللي راح تليبيري لاسيتيل كولين. نعاودو النقطه هذه، قلنا توت لي نورون لي بري غونغليونير اللي قبل الغونغليون، الغونغليون هذا جاي في الشان لامفاتيك، الشان لامفاتيك مكونه من بليزيور غونغليون، قبلها نورون بري غونغليونير، بعدها نورون بوست غونغليونير. قلنا لوريجين سي لا بارتي ميدولار دو لا موال ايبينيير اللي وين كاين الكور سيلولار تاع النورون بري غونغليونير. النورون بري غونغليونير راح يليبيري لاسيتيل كولين، كل لي بري غونغليونير تاع السيستم سامباتيك راح يليبيري لاسيتيل كولين. بالنسبه للبوست غونغليونير راح يليبيري لنا قلنا نورادرينالين. لا بليبار يبقى قله اللي راح اون بارتي اخرى، على قلنا لا بليبار معناها كاينه اون بارتي مش راح تليبيري نورادرينالين، يعني تليبيري لاسيتيل كولين. هذه اللي تليبيري لاسيتيل كولين عندها علاقه برول اخر باللي غلوند مثلا العرقيه، غلوند سيدوريبار ولا لي ميسكول سكوليتيك ولا عندها علاقه بيك لي فيسو، هذه تليبيري لاسيتيل كولين. واش معناها اكسبسيون؟ كي نقولوا اكسبسيون معناها استثناء. عموما الكلام اللي قلناه راكم عرفتوه، قلنا النورون بري غونغليونير ليبير لاسيتيل كولين، نورون بوست غونغليونير بليبار تاعهم ليبيري نورادرينالين، اون بارتي راحت اللي عندها علاقه بسير لي غلون سيدوريبار لي فيسو لي ميسكول هذيك راح في لاسيتيل كولين. دونك عندنا اون اكسيبسيون. ليكسيبسيون هنا راح نتكلموا على لي غلون سورينال. غلون سورينال سي كوا لي غلون سورينال؟ نوضح لكم. غلون سورينال هذه سي اون غلون يعني غده جايه فوق الكليه، فوق لوران فوق اللوران كاين غلون سموها غلون سورينال. هذه لا غلون سورينال في المكونات تاعها كاين اون بارتي كورتيكال يعني خارجيه في وسط لا غلون، كاين اون بارتي داخليه جايه في السونتر تاعها تاع لا غلون سموها لا بارتي ولا لا ريجيون ميدولار. لا ريجيون ميدولار في قلب في لا غلون سورينال، في جوانبها هي الكورتيكال. لا غلون سورينال مع لي غونغليون سامباتيك كاينه علاقه، هذا في ليكسيبسيون الاستثناء اللي راح نهضروا عليه. لي غونغليون سامباتيك et la glande surrénale provient du même tissu embryonnaire. يقولوا هنا واش يقولوا في الديابو، انا نقول لكم باللي لي غونغليون هذوك اللي قلنا في الشان اللي مكونين لا شان السامباتيك اللي هو متكون من دي غونغليون، هي مع لا غلون سورينال هذه الغده اللي جايه فوق الكليه جايين من نفس التيسيو امبريونير، يعني تخلقوا من نفس النسيج الجنيني، عندهم نفس الاصل. لي غونغليون سامباتيك اي لا غلون سورينال جايين من نفس النسيج الجنيني. كي عادوا من نفس النسيج الجنيني لي نورون بري غونغليونير se terminent directement dans la glande médulo-surrénale. ينتهوا يعني في لا بارتي هذه تاع لا غلون سورينال راح ينتهوا في لا بارتي ميديولو-سورينال وسط الغده هذه لا غلون سورينال مباشره دون لي سيلول برودويز لادرينالين. يعني كاينه بارتي كاينه لان الاصل تاع لا غلون سورينال ولي غونغليون بوست سامباتيك عندهم نفس لوريجين امبريونير يعني ميم تيسي امبريونير، راح تلعب دور اخر هذه لا غلون سورينال سيرتو لا بارتي ميدولار تاعها اللي هي العمق تاع الوسط تاع لا غلون، راح هي كذلك تنتج لادرينالين. معناها لادرينالين اللي قلنا من قبل هو نفسه مع النورادرينالين وتسيكريتا من البوست نورون بوست غونغليونير، كذلك الغده هذه لا غلون سورينال راح تلعب نفس الدور وتسيكريتي لادرينالين وتسيكريتي كذلك لا نورادرينالين
في الدم مباشرة، في الدم دون لو سون ديريكتومون. لا غلوند سيرينال إذن كذلك عندها الرول سيكريتي لادرينالين إي نورادرينالين ديريكتومون دون لو سون، عكس دور يعني تلعب تقريبا دور مشابه الدور تاع لي غونغليون سامباتيك، لي غونغليون سامباتيك. هذه فقط الاكسبسيون، استثناء ملاحظه باه تعودوا على بالكم بها بلي لا غلوند سيرينال كذلك بالاضافه لدورها اخر عندها عده ادوار اخرى تفرز دي هرمونات اخرى دي زورمون، كذلك سيكريتي لادرينالين اي نورادرينالين في الدم زياده على السيستم سامباتيك، لانكم نتوما عندكم معلومات الان بان السيستم سامباتيك لي نورون تاعو بوست غونغليونير راح يسكريتي لنا ادرينالين اي نورادرينالين. باه تعرفوا كاستثناء كاينه ثاني كذلك الغده هذه فوق الكظريه يسموها الكظريه بالعربي، الغده الكظريه او لا غلوند سيرينال كذلك هي تسكريتي لا الادرينالين نورادرينالين بصح بطريقه اخرى تسكريتي مباشره في الدم ديريكتومون دون لو سون، ديريكتومون دون لو سون. هذه لا غلوند سيرينال جايه فوق الكليه وتسكريتي كاع في الدم، ومن بعد دير لنا تاثيرات على جسم الانسان. التاثيرات على حساب الدور وتلعب كذلك دور في الهوميوستازي هذه. سيرتان اوتور معنا بعض العلماء وبعض اللي يكتبوا يقولوا يشبهوا الغونغليون لا سيميل ان غونغليون سامباتيك، كانهم يشبهوا الغده هذه لا غلوند سيرينال يشبهوها بغونغليون سامباتيك. يعني الغونغليون سامباتيك اللي هو جزء من السيستم نيرفو فيجيتاتيف يشبه الغده هذه، تشبه له وشبهها الخلايا تاعها لي سيلول تاعها لا غلوند سيرينال يشبهوها بالنورون بوست غونغليونير، لان النورون بوست غونغليونير قلنا هو اللي سكريتي نورادرينالين نادرينالين، وبالتالي مادام الغونغليون بوست غونغليونير سكريتي لادرينالين النورادرينالين، والغده هذه لا غلوند سيرينال سكريتي النورادرينالين ديريكتومون دو لو سون، معناها كاين تشابه في الوظيفه، كاين تشابه في لا فونكسيون. هذه ليكسيبسيون اللي مذكوره في درسنا اللي خارج لو سيستيم نيرفو فيجيتاتيف اللي كنا نهضروا عليه الان. كنا نهضروا على السيستيم نيرفو فيجيتاتيف سامباتيك، كنا سامباتيك اللي هو دورسو لومبير ولا نورادرينيرجيك اللي قلنا لوريجين تاعو من لا بارتي دورسال اي لومبير من لوراشيس من تي 1 حتى ال 2، ويخرج من لا بارتي ميدولار. لوريجين تاعو عندنا بري غونغليونير كور نورون كور، دوزيام نورون اللي قلنا لك دوبل نورون يجي ابري الغونغليون نسموه بوست غونغليونير، شويه طويل يكون طويل على الاول، يكون طويل باه يروح للزورغان افيكتور ولا سيبل. لا بارتي الاولى قلنا سيكريتي اللي هي بري غونغليونير سكريت لاسيتيلكولين. لا دوزيام بارتي اللي هي دوزيام نورون بوست غونغليونير سكريت نورادرينالين ادرينالين دو لا بلوبار دو طون، مي كاينه اون بارتي اللي سكريتي لاسيتيلكولين اللي عندها علاقه بلي غلوند سيدوريبار العرقيه ولا لي فيسو ولا لي مسكل. درنا اكسيبسيون تكلمنا على لا غلوند سيرينال، تقدروا ترجعوا للدرس ولا الكلام اللي كنا قلناه باش تفهموا اكثر. نواصلوا مع لا ترانسميسيون الان. لا ترانسميسيون نورادرينيرجيك قلنا لوريجين، دوك لا ترانسميسيون يعني التنقل تاع النورادرينيرجيك ولا لي ريسيبتور مستقبلات على مستوى لي زورغان سيبل. لي ريسيبتور او المستقبلات درك تخرج لي نورون بوست غونغليونير سيكريتينا تليبيري نورادرينالين ولا لادرينالين، كي تسكريتيها وينها المستقبلات اللي راح تستقبلها. المستقبلات على مستوى او نيفو دي زورغان سيبل، او نيفو دي زورغان سيبل كاين مستقبلات، كاين عندنا دو كلاس برينسيبال، كاين دي ريسيبتور اللي هما المستقبلات، كاين دي ريسيبتور الفا كاين دي ريسيبتور بيتا. لي ريسيبتور الفا كاين زوج، كاين A1 et alpha 1 et alpha 2، يعني كاين لي ريسيبتور الفا 1 لي ريسيبتور الفا 2. في لي ريسيبتور بيتا كاين لي ريسيبتور بيتا 1 et لي ريسيبتور بيتا 2، كل هادو دي ريسيبتور نورادرينيرجيك. Les organes qui réagissent à la noradrénaline présentent un type de récepteur ou les deux. الأعضاء
لي زورغان اللي تتاثر بهذا النورادرينالين يا اما تكون فيها تيب واحد معناها الفا فقط، الفا 1 الفا 2، ولا بيتا 1 بيتا 2، ولا لي دو في زوج. كاين دي زورغان فيهم الفا فقط دي ريسبتور الفا، كاين دي زورغان اللي فيهم دي ريسبتور الفا اي بيتا. هادو بالنسبه لي ريسبتور. لي ريسبتور ما هما؟ لي ريسبتور هما المستقبلات اللي تستقبل النورادرينالين تاع اللي تسكريتيه لي نورون باه يكون عندنا ترانسميسيون، نورو ترانسميسيون. لي ميدياتور، هنا راح نتكلموا على لي ميدياتور. ما هما لي ميدياتور؟ لي ميدياتور هما الوسائط اللي هما هادو لي سبستونس اللي رانا نهضروا عليهم اللي راح يسكريتيهم لي نورون. لي سبستونس اللي راح يسكريتيهم لي نورون هما نورادرينالين الى ادرينالين. نورادرينالين الى ادرينالين راح يسكريتيهم النورون بوست غونغليونير، هما نسموهم لي ميدياتور كذلك لانهم الوسائط هما اللي ياثروا. نورادرينالين الادرينالين عندهم اسم مشترك مع بعضهم نسموهم لي كاتيكولامين. لي كاتيكولامين تسمعوا كلمه كاتيكولامين عرفوا بلي نقصدوا بهم نورادرينالين والادرينالين مع بعض. لي كاتيكولامين هما النورادرينالين اي الادرينالين، هما لي ميدياتور، هما الوسائط، هما اللي المؤثرات. l'adrénaline ne possède pas de récepteur spécifique. بالنسبه للادرينالين ما عندوش مستقبلات خاصه ليه هو برك الادرينالين. علاه لا بليبار دو لي في تاعو سيكزيرس بار لا فوا دي ريسبتور نورادرينيرجيك. نفس المستقبلات تاع نورادرينرجيك نورادرينالين لا نورادرينالين المستقبلات تاعو هي نفسها تستقبل الادرينالين. يعني ما كاينش تاع الادرينالين وحدها وتاع نورادرينالين وحدها. يعني النورادرينالين ما عندها الادرينالين ما عندوش مستقبلات خاصه به وحده، هي نفسها تاع نورادرينالين يستقبل فيها ريسبتور نورادرينرجيك تستقبل النورادرينالين اي الادرينالين، يعني في كليهما. De plus, elle peut être synthétisée à partir de la noradrénaline. لا هذا وش معنى الكلام هذا؟ معنى الادرينالين عنده كاينه خاصيه بالنسبه للادرينالين، ممكن من النورادرينالين يخرج الادرينالين. Et cette dernière est synthétisée par un acide à partir d'un acide aminé. Et c'est la tyrosine. L'origine تاع النورادرينالين هو أسيد أميني، حمض أميني سموه لا تيروزين. لا تيروزين هو الأصل تاع النورادرينالين، والادرينالين يقدر يخرج من النورادرينالين. الادرينالين ولي ريسبتور ما كانش دي ريسبتور خاصين بالادرينالين وحده، لا يروح نفس لي ريسبتور الفا 1 ولا الفا 2 ولا بيتا 1 ولا بيتا 2 تاع النورادرينالين، يخدم على مستوى لي ريسبتور. والأوريجين تاع النورادرينالين قلنا هو لاسيد اميني لا تيروزين. لا تيروزين مستقبل هنا الفا ولا بيتا، سواء الفا 1 ولا الفا 2 ولا بيتا 1 ولا بيتا 2. دوك على حساب المستقبل تكون الوظيفه هذيك. من بعد نشوفوا كل وحده وشني لورول تاعها، واش كل مستقبل واش يدير. حنا رانا نمشوا قلنا تكلمنا عن الاوريجين، تكلمنا عن الاوريجين. بعد الاوريجين هضرنا بلي قلنا كان اون اكسيبسيون بور لا غلاند سيرينال. ومن بعد لا ترانسميسيون نورادرينيرجيك تكلمنا عن لي ريسبتور. ومن بعد لي ريسبتور يعني لي ريسبتور المستقبلات. من بعد لي ميدياتور اللي هما الادرينالين النورادرينالين سواء اصلها ولا التسميه تاعها بلي كاتيكولامين، والمكونات تاعها تاع نورادرينالين والادرينالين. ومن بعد الان في الرول فونكسيونال دو لا نورادرينالين. هنا الدور تاع النورادرينالين وشنو الرول تاعو، المهمه تاعو، يعني كي سيكريتيه النورون بوست غونغليونير ويمشي ينتقل ويروح لنا لورغان سيبل ليفيكتور ويأثر في الاورغان. وشنو الرول تاعو فونكسيونال في وين يلصق وين يشد في لي ريسبتور في المستقبلات، يعني ما هو الوظيفه تاعو. هذا النورادرينالين. النورادرينالين الرول تاعو ما هو ادابت لورغانيزم دو مانيير رابيد
et efficace, de manière rapide et efficace aux situations qui pourraient perturber l'homéostasie. معناها الدور تاعو يعمل على الأقلمة ويأقلم الأورغانيزم، يعني الجسم تاع الإنسان بطريقة رابيد إفيكاس، طريقة فعالة وسريعة جدا، طريقة فعالة وسريعة. الوظيفة تاعو النورادرينالين كاين في حالة حدوث اضطراب بيرتورباسيون خارج لو كور ايمان، خارج الاورغانيزم، اللي ممكن تاثر. اول سي كوا لوميوستازي، قلنا سي ليكيليبر انترن دو الاورغانيزم، ليكيليبر انترن دو الاورغانيزم. الانسان في حالته الطبيعيه الاورغانيزم دون في الحاله تاعو ناتورال يكون في حاله ايكيليبر، في حاله توازن، في حاله اعتدال. يحدث اضطراب خارج جسم الانسان، خوف، قلق، توتر، هنا يتدخل النورادرينالين. وش يدير هذا النورادرينالين؟ يخلي الجسم تاع الانسان هذا يتاقلم مع هذا التغير المفاجئ بطريقه رابيد، بطريقه سريعه افيكاس فعاله، باه ينقص من اجل انه ما يخليش لا بيرتورباسيون اللي حصلت خارج الاورغانيزم تاثر على الهوميوستازي اللي كنا نحكوا عليها، على التوازن هذا. لانه اي خلل خارجي، خوف، توتر، انزعاج، قادر ياثر على التوازن داخل جسم الانسان اللي سميناه الهوميوستازي. الانسان في عاش اون هارموني داخليه، اعتدال. بالتالي اي اضطراب قادر ياثر على الاوعيه، ياثر على الفيسون، ممكن يرتفع الضغط، ممكن يرتفع، فيتدخل النورادرينالين بيحدث هذاك التوازن هذاك بطريقه رابيد افيكاس. هذا لو رول فونكسيونيل الاول تاعو، راح يادابتي بطريقه ادابت لو كور او سيتوياسيون ديرجونس، راح يأقلمنا لو كور ايمان، جسم الانسان بطريقه مستعجله، ديرجونس او دو دونجي، كاين خطر لازم تم. هذا النورادرينالين راح يساهم في قضيه الدفاع الذاتي تاع الانسان ضد هذا لو دونجي، والله في حاله الاستعجال. نو بريبار، يعدنا على فيت للهرب، يخلينا نستعدوا للهروب، نستعدوا لافويت هي الهروب، ولا على لوت يعني للدفاع. معناها النورادرينالين يخلي الجسم الانسان هذا في حاله استعداد، في وضعيه انه يقدر يكون ضد هذا الخطر، والله في حاله استعجاليه للهروب او الدفاع. كذلك من بين الادوار تاع النورادرينالين يخلي الجسم تاع الانسان يتاقلم، s'adapte avec une activité musculaire intense. الانسان مثلا حب يحمل ثقل كبير، معرض انه بالعضلات تاعو باه يحمل ثقل فوق الطاقه تاعو. فهذه الاكتيفيتي هذه تاع ان الانسان يدير اكتيفيتي انتونس شديده قويه تحتاج جهد كذا، النورادرينالين يتدخل دائما في هذه الوضعيات باه الانسان يقدر يقوم بهذا الجهد العضلي الشديد. اذا النورادرينالين الرول تاعو يدخل في ليكليبر، في التوازن تاعه، ويحافظنا على ليكليبر انترن هوميوستازي في حاله لو دونجي، في حاله ليرجونس، في حاله بيرتورباسيون اكسترن مفاجئه، بطريقه افيكاس اي رابيد بور يسادابت، كذلك يخلي الجسم يسادابت او زاكتيفيتي مسكولير انتونس. ما هي لاكسيون؟ مثلا عن لي زاكسيون هذه اللي يقوم بها في بالنسبه لي زورغان. نعطيكم امثله على الاعضاء. الطريقه هذه نحن تكلمنا عموما، قلنا ضد الدونجي، كاين ريسك بور لوت، بور الفويت الهروب، بور اكتيفيتي. واش يدير بالنسبه للاعضاء؟ شدوا فكره في اذهانكم من البدايه، يعني نقول لكم انه النورادرينالين دائما عنده زيادات، عنده ان ايفي تونيك. ايفي تونيك معناه يزيد، دائما عنده ليكسيتابيليتي، زياده فقط، دائما يدير التسارع، يدير السرعه. مثلا على القلب، واش يدير على القلب؟ على لاكسيون سور كالكو زورغان. هنا بعض الامثله ما هو تاثيره على بعض الاعضاء. ونذكر في البدايه القلب. واش يدير بالنسبه للقلب؟ راح يزيدنا لا فريكونس كاردياك. الانسان كي يخاف، كي يتخلع، كي يحدث توتر، خفقان القلب راح يزيد، لا فريكونس كاردياك تزيد.
النورادرينالين هو المسؤول على الزياده تاع لا فريكونس كاردياك اللي هو لو سيستيم سمباتيك. راح يزيدنا ليكسيتابيليتي، راح يزيدنا لا فيتيس دو كونديكسيون. الكونديكسيون فيتيس دو كونديكسيون تاع على مستوى القلب كاين نشاط كهربائي، اون اكتيفيتي الكتريك اللي تخلي القلب يزيد يخفق. وسيسي نعطيك مثال على النورادرينالين هنا، واش منهم لي ريسبتور اللي راح يستيموليهم، اللي راح يستحثهم يخليهم يخدموا، يروح يستيمولي لي ريسبتور بيتا 1. مثلا على مستوى القلب النورادرينالين راح ياثر على لي ريسبتور بيتا 1، بينما في لي برونش في الرئه راح يدير لنا النورادرينالين ما يفعل في البرونش. النورادرينالين راح يوسع لي برونش، يوسعهم، راح يدير لنا برونكو ديلاتاسيون. لا برونكو ديلاتاسيون هي التوسعه تاع لي برونش تاع القصبات الهوائيه يتوسعوا بار لا ستيمولاسيون دي ريسبتور بيتا 2. في لي برونش كاين واحد لي ريسبتور يسموهم بيتا 2. هاد لي ريسبتور بيتا 2 va être stimulé par النورادرينالين، راح يصرى لنا برونكو ديلاتاسيون يعني توسع. وهذا في حاله الاختناق مثلا بعض الادويه رانا نديروهم نسموهم لي برونكو ديلاتاتور، وين يروحوا لي ريسبتور بيتا 2 اللي فيهم لي في تاع نورادرينالجيك اللي هي نورادرينالين. اذا النورادرينالين يوسع لنا القصبات الهوائيه لي برونش بار برونكو ديلاتاسيون وين في لي ريسبتور بيتا 2. في القلب يستيمولي القلب، يروح لنا يستيمولي لي ريسبتور بيتا 1 ويدير لنا اوغمونطاسيون، زياده اوغمونطاسيون دو لا فريكونس كاردياك، زياده في ليكسيتابيليتي على لو كور، زيدنا لا فيتاس دو كونديكسيون. في لي فيسو واش راح يدير النورادرينالين مثلا في لي فيسو راح يدير فازو كونستريكسيون دي زورغان ابدومينو، راح يدير لنا تقلص انكماش تاع لي فيسو اللي موجودين في لي زورغان ابدومينو في البطن. وراح يدير لنا كذلك فازو كونستريكسيون تاع لي فيسو اللي موجودين في لابو تاع الجلد. هنا يروح وين لي ريسبتور بار ستيمولاسيون لي ريسبتور الفا 1 مثلا في لابو والله في لي زورغان ابدومينو كاين دي ريسبتور يسموهم الفا 1. النورادرينالين راح يستيموليهم، كي يستيموليهم راح يدير لنا فازو كونستريكسيون. كي نقولوا فازو كونستريكسيون معناها تضيق، هذا بالنسبه لي فيسو. بينما نفسه النورادرينالين في او نيفو دو كور ولا لونسيفال في المخ الدماغ راح يدير لنا فازو ديلاتاسيون. النورادرينالين يروح يستيمولي لي ريسبتور بيتا 2 au niveau du cerveau l'encéphale ولا au niveau du cœur، وراح يدير لنا فازو ديلاتاسيون، توسع الاوعيه، توسع لي فيسو. لا ديلاتاسيون دي فيسو نسموها لا فازو ديلاتاسيون. شوفوا يعني النورادرينالين نفسه يدير تضيق تاع لي فيسو au niveau des organes abdominaux et de la peau par stimulation des récepteurs alpha 1، بينما كي يروح الالفا البيتا 2 au niveau du cœur يعني في لي فيسو تاعها والله au niveau de l'encéphale يدير لنا فازو ديلاتاسيون توسع. هاو هنا لو رول يبان متناقض، من دار فازو كونستريكسيون من دار فازو ديلاتاسيون، لكن لي ريسبتور مش نفسها. الاولى لي ريسبتور كانوا الفا 1 والريسبتور تاع لو كور لو سيرفو بيتا 2، معناها على حسب لو ريسبتور اللي راح يروح له لا فونكسيون تتغير. هذا كل باه يقوم بالدور تاع هنا فارماكولوجي. سي كوا فارماكولوجي؟ هذه ما عندهاش علاقه بالسيستم نيرفو فيجيتاتيف مباشره، معناها مكوناته والتركيبات تاعو، وانما هنا حبوا يعطوكم نبذه على الدور بعض الادويه، لانكم ان شاء الله راح تكونوا في المستقبل اطباء وتعملوا في المستشفى وراح تستعملوا هذه الادويه اللي عندها علاقه بالسيستم نيرفو فيجيتاتيف ولا عندها علاقه بالنورادرينالين، خاصه مادام رانا في السيستم سمباتيك، السيستم نيرفو سمباتيك مازال ما رحناش باراسمباتيك. هنا بعض المكونات الطبيعيه ولا بعض الادويه اللي تلعب دور تاع النورادرينالين في الجسم، يعني نستعملوها كدواء خارجي في سواء في المستعجلات او في الوظيفه تاعنا كاطباء. فارماكولوجي عطاو مثال سامباتوميميتيك. لي سامباتوميميتيك من بينها كاين ناتورال وكاين سينتيتيك. واش معنى ناتورال؟ طبيعيه. من بين اللي تلعب الدور تاع النورادرينالين سامباتوميميتيك كاين السامباتوميميتيك تلعب دير نفس ليفي تاع النورادرينالين. الناتورال كاين الدوبامين. الدوبامين هذا موجود حتى على شكل سينتيتيك يعني صناعي، لكن في
في الاصل تاعو كان الدوبامين هو طبيعي موجود في الانسان. الدوبامين الرول تاعو شنو هو عنده ان ايفي سامباتوميميتيك، راح يلعب نفس الدور تاع نورادرينالين، نفس الدور، موجود على شكل دواء سانتيتيك مصنع يسموه سالبيتامول. سالبيتامول درك كان تروحوا تشوفوا سالبيتامول، كاين دواء يسموه سالبيتامول اللي موجود حتى على شكل دي بوفي يستعملوهم الناس اللي زازماتيك اللي عندهم مرض الربو. هذاك السالبيتامول اللي يتباع على باسم فونتولين هو وكان على شكل إبر يسموها سالبيتامول. هذا عندها ان رول، هذا السالبيتامول عنده نفس الدور تاع تاع نورادرينالين. سالبيتامول واش يدير؟ كيديروا الانسان لو بوفي تاع فونتولين مثلا في كيعوز يجيه ضيق التنفس يدير بوفي، معناها المضخه لا بومب هذيك اللي تاع اللي فيها الفونتولين فيها ماده السالبيتامول اللي تلعب نفس الدور تاع سامباتوميميتيك كيما نورادرينالين وتوسع القصبات الهوائيه، ديرنا برونكو ديلاتاسيون. السامباتوليتيك من بعد تشوفوها هي كيما لي بيتا بلوكون. بيتا بلوكون اعطيكم مثال بروبانولول. البيتا بلوكون معناها هذه الادويه اللي تستعمل في خفض تاع تهبط لا طونسيون ارتيريال اللي ديالنا كيعود عندنا ارتفاع في لا طونسيون تنقص في لا طونسيون ارتيريال يسموها سامباتوليتيك. كي نقولوا سامباتوميميتيك سي اللي فيه تاع نورادرينالين. انتهينا من الجزء الاول من الدرس تاع السيستم نيرفو سامباتيك السيستم نيرفو فيجيتاتيف. انتهينا من لا بارتي الاولى اللي هي السيستم نيرفو سامباتيك، وان شاء الله بحول الله المره القادمه راح نطرقوا لا دوزيام بارتي دو سيستم نيرفو سامباتيك اللي هي لو سيستم نيرفو فيجيتاتيف باراسامباتيك. قسمناها الى اثنين، سيستم نيرفو سامباتيك اي لا دوزيام بارتي ان شاء الله سيستم نيرفو باراسامباتيك. شكرا على المتابعه، ونطلب منكم انكم تزوروا قناتي في اليوتيوب اللي اسمها كيلاني بشوني، وتضغطوا على زر الاعجاب والمشاركه والجرس هكذا باه يزيدوا اعداد المشاركين. وكي نزيدوا ان شاء الله اعداد المشاركين راح تكون لي فرصه باه نتواصل معكم مباشره، لانه بعد ما يكون عندنا المشاركين فايت الألف نقدروا نتواصلوا مباشره ونديروا فيديوهات مباشره، يعني فيديوهات غير مسجله، تكون فيديوهات مباشره ونديروا الدرس مباشر، وبالتالي نقدر نتواصل معكم وتقدموا لي اسئله ونجاوب عليها ونشوف هل فهمتوا الدرس ولا ما فهمتوش، وتسهل طريقه المراجعه. وشكرا لكم على المتابعه، ودمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.